خير عليكم، انا بلجيكا في راديو ارابيل. Donc غادي نبداو من دابا شوية اللقاء ديالنا. نجمة الكريستال للسينما المغربية. ويمكن تشوفونا وتسمعونا مباشرة على الانترنت. لقاءنا هذا الصباح مع محمد شاطر. الكلاعي. مدير المهرجان. معنا عبد السلام كلاعي، معنا صديقنا مراد. الممثلين ما عنديش les contacts، والله والله. دقيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم مستمعي الأفاضل. أكيد أنكم ما تعودتوش أنكم تسمعوا الصوت ديالي في هذا الصباح، لكن بطبيعة الحال كنتلاقى معكم استثناء في هذا الوقت هذا وهذا النهار هذا ديال السبت، لأنه معايا جوج ضيوف جونا من المغرب أعزاز بزاف، وكذلك معنا ضيف اللي هو ولد الدار سيدي يونس. والاكيد انكم تبعتوا الحلقة ديال البارح الاعادة ديالها.